أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات
والهدى والهدى من بعد ما بيناه من بعد ما بيناه من بعد ما بيناه من بعد ما بيناه بيناه للناس للناس في الكتاب في الكتاب أولئك يلعنهم الله يلعنهم الله يلعنهم الله يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون ويلعنهم اللاعنون ويلعنهم اللاعنون ويلعنهم اللاعنون ويلعنهم ويلعنهم اللاعنون اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم وعلى التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم صدق الله العظيم جزاك الله خيرا كثيرا في الدنيا والآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.